ويني امي؟ اه حقا با، فكرتني، امي يامي وصتني باش نقول لك فطورك في الفريجيدير. اه سارة، طيب الفطور قبل ما تخرج، هيا بيه. ليه؟ قالت لك سخن اللوبيا نتاع الشي البارح. لوبيا؟ encore لوبيا؟ انا فديت منها هاللوبيا هذيا، انا نكرهها خلقي وزيد ناكلها نهارين ورا بعضهم. تحب نسخنها لك بابا؟ برا يلا سخن لي اللوبيا برا. شنو هي الريحة هذه؟ اللوبيا. والله الله عييت، وزيد شدت من فوق. كي تجي تشوف نتسمر تحت منها انا اللوبيا هذه، اللوبيا. بيتزا. هاي الحمد لله عليكم كي جيتوا يا امي. هذاك حد الجيد. سليمان، اش تعمل؟ يا غالب يا ابني، ما لقيتش فطور وليت دبرت راسي. نحي عليا ماكلة الشارع، تعرفني ما نحبهاش. ماني خليت لك اللوبيا. تاش من لوبيا يا امي؟ حطيت تسخن فيها يا اخي تحرقت ولات شوكولا. باهي، اصبر شوية، توا نعمل لكم اموليات ونشوي لكم الحيمه انت وخوك. باهي باهي هكا.